اذا ما درتيش هذا الكاطو للعيد رايحة تراطي، البنه ديالو خرافية، اللي انا سميتو gâteau caprice. هاد العجينة من الزمن الجميل جبتها لكم. نحطوا la margarine، زدت عليها حلوة الترك ونص مغرفه كبيرة تاع le caramel toffee de la marque Caprice، اللي راهو رايح يمد ذوق هايل ل la pâte. المقادير تاع العجينة تلقاوهم مكتوبين اسفل la vidéo. ضربتهم مليح، لميت بالفارينه وشكلت كريات، الوزن تاعهم حوالي 30 غرام. نحطوهم في البلاطو ونديروا لهم ثقب في الوسط، انا استعملت هذه تاع العسل. نطيبوهم على 160 درجه، ما تحمروهمش بزاف كيما انا. بعد ما خرجتهم من ال four وهما سخونين، جبت un bol حطيت فيه شوية تاع الحليب مع le caramel goût choco تاع la marque Caprice، ذوبتهم في ال micro-ondes وغطست هذاك le gâteau ورمدته في ال noix de coco وعمرتهم بالكراميل. كاين اللي درت لهم le caramel تاع toffee وكاين اللي درت لهم تاع ال goût chocolat. كيما شفتوا، وصفه اقتصادية توجدوها في دقيقه، تقطع كمية كبيره. انا هاد الكمية دارت لي 30 حبه، والحاجة المليحه انه يشد مده طويلة وقد ما يقعد يزيد يطرى. ما تنساوش تجربوا الوصفة وبعتوا لي vos retours. سلام.